أحبابي، هذه الليلة ليلة تختلف عن الليالي كلها. أولا أنها ليلة وترية. نعم. ثانيا أنها لربما تكون آخر ليلة في رمضان. قد تكون ليلة القدر وقد تكون يجتمع معها آخر ليلة من رمضان. ولماذا قلنا آخر ليلة من رمضان؟ هذه الليلة أحبابي هي الليلة التي وعد الله عباده أن يعتق من النار فيها ما لم يعتقه في جميع رمضان كله. لا إله إذا إلا كان الله. رب العالمين أعتق من أمة محمد 1,000 مليون، اللهم آمين، في الماضي سيعتق في هذه الليلة ما لم يعتقه في رمضان كله. الله أكبر. ولذلك هذه الليلة ينبغي ألا تضيع على المؤمن. هذه ليلة أيضا وتر. نعم. ونحن عندنا يقين واقتناع بأن ليلة القدر لا يجوز القطع بها قط. نعم. لا نقول 25 ولا نقول 23 ولا اللي راحوا حطوا كاميرات وشافوا الشمس ليلة 27 بدون شعاع. وهل هي بشعاع، هل هي كالترس نقول شعاع ولا بالترس. قد يخرج لك أنت، قد تقول أنت بغير شعاع، وهذا حديث صحيح، نحن لا نكذب قول الحبيب صلى الله عليه وسلم، لكن قد يقول قال لا والله أنا أراها بشعاع، يختلف الناس، أنا أراها بالشمس. ولذلك لا علاج لك إلا أن تقوم هذه الليالي كلها. فلربما الليلة هذه لو لم تكن ليلة قدر قد تكون آخر ليلة، وأنت موعود إن كنت من التائبين. نعم. المستغفرين موضوعنا. نعم. المنكسرين المنيبين. لربما هذه الليلة والليالي كلها ضاعت عليك. توبتك اليوم، استغفارك اليوم، اعتكافك اليوم، دعائك اليوم، لربما هو سبب أن يعتق الله رقبتك من النار. الله أكبر. ولذلك نحن هذه الليلة ليلة غير، لأننا لربما لا تكون هي آخر ليلة لنا في رمضان، وهي آخر ليلة في رمضان، وآخر ليلة أيضا لربما تكون ليلة القدر. وهنا وقفة. تدرون ليلة القدر لماذا لم نستطع تحديدها؟ لأنه ما أوحى الله إلى محمد عليه الصلاة والسلام تحديدا. تدرون لماذا ضاعت الليلة من الأمة؟ هذه لابد نشير إليها. ليلة القدر الحبيب صلى الله عليه وسلم كان في بيته وأراد أن يخرج لأصحابه ليخبرهم عن ليلة القدر، وطالع بيخبر الأمة أن ليلة القدر هي تلك الليلة. فلما خرج إذا بصحابيين يتلاحيان، مشاكل، أيوة. اثنين يطاقون، اثنين يتخاصمون، فدخل الحبيب للإصلاح بينهما. فلما أنه باعد بينهما وانتهت القضية، أنسي عليه الصلاة والسلام ليلة القدر. شفتوا شؤم المشاكل؟ أرأيتم شؤم المشاكل والمشاكل اللي تكون بين العوائل والمشاكل اللي تكون بين الأخوان؟ بعضنا يحرم حتى ليلة القدر لأنه ليه؟ مليان قلبه مشاكل مع زوجته، لا أدخل السوق، لا من بداخلين السوق، لا جاء محمد، لا راح صالح. تلقى بعضهم في الشحناء هذه الأيام. طهر قلبك منها حتى لا تفقد لذة إدراك ليلة القدر. في الأمة حرمت هذه الليلة، وأخبر الحبيب خرج من بيته ليخبرنا عن ليلة القدر قطعا أنها تلك الليلة، لكنهم تلاحوا أمامه، تمشكلوا، فضاعت الليلة. يعني هي في ليلة واحدة يا شيخ، ما تتنقل بين كل عام. هذا دليل من أدلة من قال أنها ليلة محددة. نعم. لكن الصحيح بما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الرؤيا أرى أن رؤاكم تواطأت. نعم. وأنه سجد في ماء وطين. إذن الصحيح أنها تتنقل. إيه. صحيح أنها تتنقل، قد تكون هذه الليلة.